le peuple des Phares, son public, ses supporters, les dirigeants qui attendent ça depuis très longtemps, le staff technique qui a fait un grand travail, les joueurs qui ont démontré un très grand état d'esprit dans le déroulement de ce groupe. C'était un groupe très difficile, on est arrivé à se qualifier, alhamdoulilah. Je crois que le match aujourd'hui reflète la valeur du groupe. C'était un match encore serré, même si la première mi-temps on a été très bon. On a fait une très bonne première mi-temps. Deuxième un petit peu moins bien, un peu moins maîtrisé, mais quand même, on méritait vraiment un résultat ce soir. Et ce qui nous permet d'être qualifiés pour les quarts de finale. Voilà. Et je suis très heureux ce soir. Merci. كنظن الى شفتي في المباراه والشوط ديالها الاول فراه شفتي ما مشينا درنا دي بريس للاسف ما سجلناش كاع الفرص اللي جاونا وداك الكواري اللي قدرنا ناخذو عمرنا ودخلنا باش حنا غادي نرجعوا ولا نلعبوا على النقطه ماشي من الشيام ديال فريق الجيش الملكي في هذه الادوار كاع المباريات اللي كنلعبوهم لحقاش الزعيم هذا هذه هي الدين ديالو تيمشي باش يربح المباريات وفي النهايه المعطيات ديال المباراه ان الفريق الثاني تيلعب كاع الاوراق ديالو هذا تيخليك انك شويه ترجع مي كانت لا جيستيون كانت لا ميتريز الحمد لله دونك ما كانش شي حاجه اللي كتقلق وتنعاود تنقولها تكون معاك لي سيبورتير بحال هكا الجمهور معاك كيساندك فكتلعب كوميم مرتاح كل الحمد لله كانت ميتريز كان ترافاي في توتو لون ديال هاد لو سيمين اللي دازو صافي دابا واحد 3 موا حنا هنا مع الدراري والحمد لله مباراه من بعد المباراه حنا شفنا كاع في المباريات اللي دازو ان الفريق ديما كانت عنده رده الفعل وكان في المباريات نتاع البطوله في المباريات نتاع العصبه ديما كان عندنا المبادره الحمد لله كنا تنتوفقوا كنسجلوا اهداف بعض المرات تنضيعوا اي فوالا لا ميتريز في التالي كتبقى وهذه هي لا تشامبيونز ليغ وكتبقى ليكسبيريونس برافو الجوره بور لا جيستيون ديال هاد لا دوزيام ميطون فوالا الشيام ديال الكبار لقيتها 1-1 سي با غاف واخا ندوسو شويه اللور نقطه مأهله درنا خديناها ما كنا كاملين ونفس حنا نفرحوا الجماهير اكثر ونفوزوا على الرجاء.